رجعنا تاني علشان نكمل حدوتة محمد علي باشا ونفهم ليه عمل مذبحة القلعة دي. لكن عشان تفهم مذبحة القلعة لازم تعرف 3 حاجات مهمين: مين محمد علي وايه قصته، ودي حكيناها في الجزء الاول زي ما قلنا، وتقدروا ترجعوا له في القناة، وكمان هحط لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن تحت. تاني حاجة لازم تعرف مين هم المماليك وليه كانوا ألد أعداء محمد علي. وتالت حاجة لازم تعرف القلعة وتصميمها الهندسي علشان تفهم الحادثة دي حصلت ازاي. خليكم معانا علشان دي هتكون حدوتة النهاردة. المذبحة حصلت سنة 1811 وتحديدا 1 مارس، واللي كان بيوافق 5 صفر سنة 1226 يوم الجمعة. لكن خلونا في البداية زي ما قلنا نقول مين هم المماليك وليه كانوا أعداء كده لمحمد علي. المماليك دول كانوا عبارة عن رق عبيد، كانوا محاربين. بدأت الدولة العباسية تاخدهم كعبيد من القوقاز ومن تركستان، خلوهم كمان حراس وقادة في الجيش بتاعهم. وكمان الأيوبيين عملوا منهم جيش قوي للدولة، وتحديدا في عهد نجم الدين أيوب أخدوا لهم جزيرة الروضة اللي في النيل وخلوها مقر ليهم. ومن بعد وفاة نجم الدين أيوب بدأت أرملته وهي شجرة الدر إن هي تتجوز من قائد المماليك وقتها واللي كان عز الدين أيبك. ومن النقطة دي تحديدا بدأ المماليك إن هم ياخدوا مكان الأيوبيين في حكم البلاد، وعملوا معارك كتير وحروب كتير علشان يثبتوا نفسهم ويقولوا للعالم احنا اهو. كان من اشهرهم معركة عين جالوت واللي كانت في بغداد في العراق سنة 1260 بقيادة سيف الدين قطز. المعركة دي كانت ضد المغول بقيادة هولاكو، وفعلا انتصر فيها المماليك. وبعدها بدأوا يقرروا يروحوا على مصر. دخلوا مصر ووقفوا قالوا لأهلها شفتوا اللي عملناه مع المغول ومع هولاكو بالظبط هنعمله فيكم لو ما سبتوناش نحكم البلاد. طبعا مصر مش بالساهل هتسيب المماليك يحكموها، ودارت صراعات وحروب كتيرة طول فترة حكمهم. طيب ايه بقى حكاية عداوتهم مع محمد علي؟ وقت ما جه محمد علي مصر على جيش الأرناؤوط واللي اتكلمنا عنهم في الفيديو اللي فات، كان في واحد اسمه خورشيد باشا، وده كان المسؤول عن حكم اسكندرية وقتها. بعد ما انتصر محمد علي على الفرنسيين وقدر فعلا انه يقعد على كرسي حكم مصر، قرر انه هو يخلي خورشيد باشا ده مسؤول عن القاهرة. لكن خورشيد ما صنش الجميل ده، وبدأ يقرر انه يتعاون مع المماليك علشان يوقع محمد علي من على الكرسي. واللي فعلا بدأوا ان هم يمدوه سواء برجال جيش او يمدوه كمان بأفكار وبخطط. محمد علي كان ليه عين في كل حتة، وكان بالذكاء الكافي انه يقرا المشهد من حواليه. عرف ان في حاجه بتتدبر ما بين خورشيد والمماليك. في الوقت ده خورشيد بدا يقول له انا عايز اتنقل الصعيد، وده لان الصعيد كان ملغم بالمماليك. وهنا اتاكد محمد علي من الشكوك اللي كانت بتدور في راسه. اخد جيش مكون من 3000 جندي وبدا يطلع على الصعيد، وتحديدا في 18 7 سنه 1805. وقرر انه هيطلع على راس الجيش ده علشان يحارب قائد فرقه المماليك اللي اتبعتت لمساعده خورشيد باشا. بالفعل قدر يطرد كتير منهم بره مصر، وتحديدا من مدينه الفيوم، لكن هرب الكثير منهم على مدينة أسوان. وهنا فكر محمد علي في خطة مذبحة القلعة. لكن قبل ما نروح على المذبحة والدوشة اللي حصلت، نشوف التصميم الهندسي بتاعها كان عامل ازاي. القلعة موجودة على جبل المقطم وبتتسمى بقلعة صلاح الدين، لكن اللي أمر ببنائها كان محمد علي، واللي أمر وزيره بهاء الدين قراقوش بإنه يبنيها علشان تكون تحصين للقاهرة ضد أي عدو خارجي. ومنها بعد كده أصبحت مقر لحكم الدولة. القلعة دي كانت متقسمة لجناحين: جناح شمالي وده كان جناح عسكري بحت، عبارة كده عن أسوار وتحصينات عالية وأبراج مراقبة، ودي اللي كان بيتم فيها كل أمر عسكري وكل التدريبات العسكرية. أما الجانب الجنوبي فده كان الجانب السكني، كان بيعيش فيه جنود وأسرهم، وكمان كان بيعيش فيه محمد علي وعيلته وأسرته والجواري والخدم، وحتى إنه كان فيه أجزاء مخصصة للمواشي والدواجن وكل شيء ممكن يحتاجه الناس اللي ساكنة في القلعة. كان للقلعة دي 4 أبواب و4 قصور داخلية بيعيش فيها سكانها و13 برج عسكري. كمان كان فيها 3 مساجد: المسجد المملوكي ومسجد سليمان وكمان مسجد محمد علي اللي أمر ببنائه بعد كده، واللي زي ما قلنا كان أول مرقد لجثمان محمد علي نفسه. كمان القلعة دلوقتي بتضم 3 متاحف، وهم متحف قصر الجوهرة، وده فيه أثر مهم جدا وهو عبارة عن نجفة كبيرة أهداها الملك لويس فيليب الأول ملك فرنسا لمحمد علي، وكان وزنها 1000 كيلو جرام. كمان فيها متحف النقل، وده كان بيضم عربيات من كل العصور والأنواع، تشمل كمان عربيات الأسرة الحاكمة. وآخر متحف وهو المتحف العسكري، واللي موجود لغاية دلوقتي كمتحف رسمي للهيئة العسكرية، ولكن المقر بتاعه حاليا هو قصر الحرم. كمان جوه القلعة كان فيه بير عميق اتعرف باسم بير الدوامة، وده عشان كانت السلالم بتاعته واخدة شكل دائري. البير ده كان عمقه 85 متر، وكان مخصص للساكنين جوه القلعة علشان لو في يوم من الأيام القلعة دي اتحصرت يكون ليهم إمدادات من المية ومن الطعام. كمان القلعة كانت بتضم قصور للحريم
وحوش الباشا ودواوين للتعليم، كمان دار لصك العملات والكتب. من ضمن الأربع أبواب بتوع القلعة دول باب اسمه باب العزب، وهو ده الباب اللي هيهمنا في قصتنا النهارده. ايه بقى قصة المذبحة دي وحصلت ازاي؟ محمد علي قرر انه يعمل احتفال ضخم بمناسبة ان الدولة العثمانية قررت تبعت جيش من جيوشها لأراضي الحجاز علشان تحارب الحركة الوهابية، وكان على قيادة الجيش ده ابنه أحمد طسن. هنا قرر محمد علي انه يستغل النقطة دي علشان يعمل بيها الاحتفال الكبير ده، وبالفعل عمل الاحتفال ده ودعا فيه كل كبار رجال الدولة، المدنيين منهم والعسكريين، وكمان دعا فيه المماليك. طبعا اتزينوا ولبسوا أحلى ما عندهم وراحوا الاحتفال. كان في الاحتفال ده حوالي 10,000 شخص، لكن المماليك منهم كانوا 470. وأثناء ما الاحتفال شغال قرر كمان انه يقعد معاهم يشرب القهوة ويبدأوا يتناقشوا في أمور البلاد وهنعمل ايه وهنتصرف ازاي في الفترة اللي جاية. كل ده علشان يحسسهم ان الدنيا سلام ومفيش اي خديعة او قلق. وفعلا استسلم المماليك ودخلت عليهم. بدأوا هنا يقولوا طيب يلا علشان احنا هناخد الأمير طسن دلوقتي ونبدأ نحط عليه لبس القيادة العسكرية، فيلا كل الحضور يتجمعوا ونبدأ نخرج من أبواب القلعة الأربعة علشان نمشي ورا موكب الأمير أحمد طسن. وبالفعل قام جميع الحضور وبدأوا إن هم يخرجوا المماليك تحديدا من باب العزب، وده لأن المدخل اللي بعد الباب ده ضيق جدا وأسواره عالية، فبالتالي المماليك حتى مش هيقدروا إن هم يهربوا. وبعد ما نزل معظم المماليك للممر الضيق ده بدأت الجنود تنزل عليهم بطلقات الرصاص وتموت المئات منهم، واللي ما ماتش منهم بطلقات الرصاص كانوا الجنود بيكملوا عليهم بالسكاكين وبالخناجر. طبعا بقيه الحضور كانت ليهم ابواب تانية يخرجوا منها، وبالفعل خرجوا بسرعه لما سمعوا صوت الرصاص. ولكن هنا واحد من المماليك كان لسه ما وصلش للممر الضيق ده، فقدر ان هو ينط بالحصان بتاعه من فوق الاسوار العاليه، وكان عارف ان الحصان هو اللي هياخد صدمه السقوط ده. نزل على الحصان اللي توفى في الحال، ولكن المملوكي نفسه هرب لبلاد الشام، فضل فيها لسنوات طويلة، وبيقال انه لما رجع تاني محمد علي قتله بنفس الطريقة وبنفس الخدعة. المذبحة ما انتهتش عند كده، ولكن العساكر والشعب المصري صار في الشوارع من الهلع، بدأوا كلهم يجروا ويقتلوا المماليك في كل شوارع مصر. فضل الموضوع ده 3 ليالي متواصلة، نتج عنها 1000 شخص مملوكي تم قتله في الشوارع، وكمان نهب 500 منزل خاص بالمماليك. ما هدتش الشوارع غير لما نزل محمد علي بنفسه على حصانه وقرر ان هو يأمر العساكر في الشوارع بانهم يتراجعوا، فبالتالي تراجع كمان الشعب المصري من الخوف ووقفت المجزرة. ووقتها امر محمد علي جنوده بان هم ياخدوا رؤوس المماليك دول ويعلقوها على مسجد الحسينيين في القاهرة. بعد ما انتهت المذبحة بدأت الآراء تختلف ويتقسموا ل3 آراء. ناس شافوا ان هي وصمة عار في جبين مصر وما كانش ينفع ان ده يحصل على ارضها، ناس تانية شافوا انه بالعكس ده خير لمصر وكان المفروض ان المماليك تخرج من مصر بشكل أو بآخر. أما الناس التالتة فقالت إن هو كان مضطر، لا هي خير ولا شر، ولكن ده كان قرار اضطراري كان لازم يعمله. يا ترى أنت بتميل لأنهي رأي فيهم؟ خلونا نسمع رأيك في التعليقات تحت. وهنا بتنتهي الحدوتة بتاعتنا، يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش كمان تشوفوا الجزء الأول، وكمان ما تنسوش تدوسوا على السبسكرايب وزرار الجرس. دمتم بخير.